حبوب الشباب أو البثور في منطقة الوجه تحديدا من أكتر الحاجات اللي بتؤرق كل البنات والشباب. جبتلكوا النهاردة أفضل حلول ليها وعن تجربة شخصية وعن معاناة دامت 4 سنوات مع حبوب الشباب. جبتلكوا اختصار وحل ممتاز ليها ووصفات ممتازة، وتابعوا الفيديو للآخر. هنبدأ بالوصفة الأولى اللي بتساعد في التخلص من حبوب الشباب. وأنا بعمل الوصفة هكلمكم عن الأضرار بتعملوها بتزود حبوب الشباب في وشكم، وليه حبوب الشباب بتظهر، والحاجات اللي تتجنبوها. وكمان هقول لكم أكتر من وصفة وكل واحد يختار الوصفة المناسبة ليه. وعشان ما اطولش عليكم هنبدأ على طول بالوصفة الأولى. في بولة عميقة هنبدأ نضيف معلقة كبيرة من النشا، وعليها معلقة كبيرة من القهوة، وكمان هنضيف معلقة كبيرة من العسل الأبيض، وهنقلب المكونات. المعروف ان البشرة اللي بتفرز حبوب شباب بكثرة هي البشرة الدهنية، ودي طبعا يعني حاجة معلومة خاطئة جدا، لان البشرة الدهنية طبعا بتفرز دهون بنسبة كبيرة جدا، فبالتالي بتيجي عليها البكتيريا الخارجية، فبالتالي بتتكون الحبوب من هنا. ولكن برضو البشرة الجافة بتنتج الحبوب، وده لان البشرة الجافة انتاجها للدهون الوجه قليلة، فبالتالي برضو بتسبب جفاف وبتسبب ظهور حب الشباب. فاحنا عشان نبدأ نعالج حب الشباب بطريقة صح لازم الاول نستشير طبيب، لان الطبيب هيعرف يشخص لنا نوع البشرة اللي هيتبني عليه العلاج كله. دي اول حاجة. تاني حاجة عشان كمان الدكتور يكتب لنا كريم موضعي كمضاد حيوي للحبوب. ولكن باقي الفيديو هنتكلم فيه عن عادات وسلوكيات لازم نبطلها، ودي حاجات مش هيقولك عليها الدكتور لانها ناتجة عن خبرة 4 سنين معاناة مع حب الشباب. دي الوصفة اللي استعملناها هتفرديها على بشرتك كلها لمدة 20 دقيقة. طبعا هتفرديها على بشرة نظيفة، هتغسلي بشرتك الاول بالغسول المناسب اللي طبعا هتكوني عرفتي نوع بشرتك من الدكتور. هتفرديه لمدة 20 دقيقة 3 مرات في الاسبوع، وبعدين تغسلي بشرتك وترطبيها. ودي الوصفة الاولى العلاجية اللي هتساعدك في التخلص من حب الشباب. ندخل على الوصفة التانية. البطاطس او البطاطا كما بيطلق عليها في بعض البلدان العربية، هي دي الحل الرائع جدا والسهل والبسيط اللي تستعمليها لعلاج حبوب الشباب. بتستعمليها ازاي؟ اولا هنقشرها كويس جدا. واحنا بنقشرها هكلمكم على بعض السلوكيات السيئة اللي المفروض ما تعمليهاش لو انتي من البشرات اللي بتفرز حب شباب. اول حاجة خطأ ما تعمليهاش ان انتي ما تستعمليش المنشفة العادية اللي بتنشفي بيها ايدك وجسمك، تستعمليها لوشك. لازم الوجه يكون ليه منشفة او فوطة منفصلة عن باقي الجسم، ويا اما تستعملي المناديل الورقية في تنشيف الوجه بعد استعمال الغسول. دي اول خطوة. وطبعا ما تشاركيش الفوطة بتاعتك مع اي حد، ما فيش اي حد غيرك يستعملها حتى لو هيستعملها لوشه، لان طبعا احنا عارفين ان مشاكل البشرة والحبوب ده شيء معدي. هنستعمل البطاطس دي ازاي؟ احنا هنبدأ ان احنا نقطعها لشرايح. هنستعملها كشرايح كده رفيعة جدا، ونبدأ ان احنا نحط الشرايح دي على بشرة نظيفة وعلى اماكن الحبوب وعلى غير اماكن الحبوب، ونسيبها حوالي ربع ساعة على بشرتنا. ميزة البطاطس او البطاطا ان هي بتمتص البكتيريا من على الحباية نفسها،
ودي طبعا ميزه ممتازه جدا هتخلصك من العدوى اللي بنواجهها لما بنحاول ان احنا نلمس الحبايه. وده الخطا التاني اللي هحذركم منه، ما تحاولوش ان انتوا تلمسوا الحبوب او تحاولوا ان انتوا يعني تضغطوا عليها بحيث على اساس ان هي كده هتختفي اسرع. لا، هي كده مش هتختفي وهتعملوا عدوى لباقي بشرتكم، لا وكمان هتسيبوا اثر للحبوب على بشرتكم. والفيديو ده معمول مخصوص لآية يوكا وهي متابعة عندي على الصفحة. يشرفني وجودك عندي، وشكرا للكومنت بتاعك، جبتيلي فكرة الفيديو ده وعاملاه مخصوص علشانك، واتمنى يكون مفيد ليكي. واي حد عنده اي مشكله يكتب لي في الكومنتات وانا هعمل له فيديو مخصوص للمشكله بتاعته، وان شاء الله اقدر افيدكم. وتاني نصيحة مهما رحتوا الدكتور مش هيقول لكم عليها، وهي انكم تغيروا غطا الوسادة بتاعتكم، غطا المخدة اللي بتناموا عليها كل يومين بالكتير، لان طبعا انتي وانتي نايمة بتبقي بتغيري النومة من الخد اليمين للخد الشمال، فكده انتي هتسببي عدوى. لو انتي عندك حباية في جزء من وجهك كده هتنقلي العدوى لباقي وشك، عشان كده يفضل ان انتي تغيري برضو الكسوة بتاعت الوسادة اللي انتي نايمة عليها. تالت وصفة معانا للقضاء على حب الشباب هتكون باستعمال زيت الشاي الأخضر. والزيت ده حلو جدا وبيساعد جدا وسريع جدا في التخلص من الحبوب. الزيت ده بتستعمليه ازاي؟ بتستعمليه ان انتي بتجيبي نقطة من الزيت وبتحطيها على الحباية مباشرة، مش بتوزعيها على بشرتك كلها. طيب لو انا مش عندي الشاي الأخضر ده، هل ان انا مش هعمل الخطوة دي؟ لا، الشاي الاخضر مهم جدا للبشرة وبيضيع الحبوب. هنعمل بديله تونر الشاي الاخضر في البيت. هتجيبي اي باكت شاي اخضر او شاي اخضر سايب، وهتبدأي ان انت تضيفي عليه مية سخنة مغلية، وبكده انت عملتي بديل ل زيت الشاي الاخضر، لان الشاي الاخضر عموما مفيد جدا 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 للبشرة، وفعلا بيبقى ليه تأثير كبير في التخلص من الحبوب. دلوقتي انتي هتغطي على الوصفة دي وهتسيبيها لحد ان هي تهدى تماما، وهتبدأي تحطيها في بخاخ وتبدأي ان انتي تبخي بيها 2 أو 3 يوميا على بشرتك. ممتازة جدا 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 وليها فوائد كتير، وبتعالج اول حاجة طبعا اكسدة البشرة. واكسدة البشرة دي من ضمن الحاجات اللي ملهاش يعني علاج احلى واحسن من الشاي الاخضر. حاجة كمان مهمة قوي، انا كده خلصت ال3 وصفات اللي انا حضرتهم معاكم النهاردة، بس لسه في نقطة مهمة عايزة اكلمكم عنها، وهي روتين العناية بالبشرة. ناس كتير فاكرة ان كل ما يكون الروتين بتاعك عميق ومعقد وكتير كده بشرتك هتبقى احسن. لا خالص، البشرة يعني بتحب البساطة. البشرة مش بتيجي على الروتين العميق، لازم تكوني حريصة على ان الروتين بتاعك يكون بسيط، واهم حاجة يكون مفيد وملم بكل الحاجات المفيدة لبشرتك، وده طبعا اللي هتعرفيه اكتر لما تعرفي نوع بشرتك، ودي اهم حاجة. طيب ايه هو ترتيب الروتين اليومي بتاع البشرة؟ الروتين اليومي بيبدأ بالغسول المناسب، ودي نقطة مهمة جدا، لان هو بينظف اول باول البكتيريا والدهون اللي بتفرزها البشرة، وكمان اللي بتفرزها الحبوب، لان في ناس كتير ما تعرفش ان الحبوب نفسها بتفرز دهون، ودي لازم نغسلها كل يوم. بتغسليها مرة الصبح ومرة بالليل. تاني حاجة هنستعمل سيرم فيتامين سي، لان هو بيساعد جدا على طبعا نضارة البشرة وتفتيح البشرة، وكمان التخلص من اثار الحبوب. طيب وايه كمان؟ نستعمل طبعا مرطب مناسب، لان البشرات كلها محتاجه ترطيب، وناس كتير بتعتقد ان المرطب دي حاجه مش كويسه للبشره الدهنيه، لان البشره الدهنيه بتفرز دهون كتير. لا، البشره الدهنيه بتفرز دهون كتير لان هي الترطيب فيها ضعيف، فبالتالي هي بتحس ان هي محتاجه ترطيب عالي، فبتفرز دهون بكثره. تمام. رابع حاجة دي بتبقى ليلا، بس ان انتي بتحطي الكريم المضاد حيوي اللي طبعا محددهولك الدكتور. ولو انتي الصبح بتستعملي واقي شمس، الواقي الشمس مهم جدا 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 للناس اللي عندها حبوب بالذات، لان الشمس بتضر جدا من الحبوب وبتضر جدا من شكلها وبتسيب اثار للحبوب على البشرة. فمهم جدا لو انتي شخص بتعاني من حب الشباب ان انتي تستعملي الصن بلوك يوميا، ما تستغنيش عنه اطلاقا.
حاجة كمان ناس كتير مش عارفاها، ودي حاجة طبعا هيقولها لك الدكتور، ان في اكلات معينة بتزود من ظهور حب الشباب عندك، لان غالبا اغلب الناس اللي بيظهر عندها حب شباب في سن معين اللي هو من 12 13 سنة بيكون بسبب عامل وراثي. يعني والدك او والدتك بيكون ظهر عندهم حب شباب في نفس السن، وممكن يكون ما حصلش، بس يعني النسبة الأكبر بتكون عامل وراثي. فبالتالي انت بتشوف الأكلات اللي بتزود عندك حب الشباب وبتمنعها. طبعا الأكل اللي فيه شطة، الأكل اللي فيه أملاح عالية، والحاجات اللي فيها مواد حافظة زي الشيبسيهات والسويتس والشوكولاتات وكده، كل الحاجات دي بتزود حبوب الشباب. اللب، الحاجات المالحة عموما قوي، كل الحاجات دي انت بتشوف ايه الحاجات اللي بتزود عندك حب الشباب وبتبطلها او بتمنعها او بتقللها قد ما تقدر. وبكده تكون الحلقة بتاعت النهاردة والفيديو بتاع النهاردة خلص. وما تنسوش تدعموني بلايك وسبسكرايب، وتقولوا لي كلام حلو في الكومنتات.